ايه دي؟ في ايه؟ واحنا هو ايه اللي انا شايفه في الاهرامات ده؟ ده الديانات اللي هتيجي، ده المقلاد علشان ميزان السماء، قال لك في السماء ميزان 3 نجوم ومعطل، قلنا عبدوا الشمس، ده مقلاد اهو جسدوه، شالوه قبل ما يجي من تحت سيدنا محمد كده وفرقوه لنا. وربنا هو اللي امرهم بهذا الشيء، لان فيهم البناء والغواص بذاته العلي، الى ان نعرف ان الجعزه دي شغاله مباشر معاه. وجم كل خير ملائكه الارض والسماء دول جم على نفسهم وتحملوا هذا المثلث العصيب علشان يصرفونا على ربنا وما فيش. فنرجع ل 7000 سنه حضاره قوميه، ان نطلع جنيه يشكل اعلى اقتصاد للمنظومه العلميه. جنيه كده دينار بشكل دينار في جلباب دينار، جنيه بالمصري وداخل بلقب دينار علشان ده قانون، عشان تعرف انك في ظل انتسالات شعب. ابيض دخان السماء، احمر شموس ونبراء، اسود اراضي. تجمع المثلث ده تلاقيه مثلث النار. يليس بين الرق اللي ادى لتطهيرهم دوام حركه الذره من خلال السعار الحراري في اقل جزيء في عالم الجوازيق، في عالم الجزيء. النواهي الام اللي بتحمل 5 ماء نار هواء تراب حديد، منهم ال5 المناسك، منهم ال5 فروض، وجمع المثلث جامعه المسلمه اليهوديه المسيحيه. يدور في هذه الذرة إلى أن يروا مجرة، وهي هذه الذرة لنا مقياس والمثلث مقلاد، تدينا الله فك القرار. إلى أن نرى ذات العلي، ما احنا بنتعرف على ربنا أصلا لسه مكتوب جنب المثلث ده من 7000 سنة. فألف صراط مستقيم، ده يعمل لي إبليس أنا في بطنه وصراط مستقيم. بس حامين ربنا لأن بورك من في النار آخد منه السبب. الأنبياء علمتنا هذا المثلث من أول زنون مرورا بسيدنا عيسى بموسى ذا الكفل يحيى، والأسماء ما تدبرتش في أي اسم ليه اتسمى بكده، وما تدبرتش في أي رقم بين الآيات ليه الرقم ده. ما نجيبش من أول آية 1 ليه وآخرها 2 ونبدأ من 1 2 في الأزواج بقى ونخلص، ما هي باينة. لكن ليه كذا وليه كل مثلث رقم والرقم ده ليه ده فيه ده فيه، أمال الألف واللام حرف والألف حرف، عشان هنا في حساب بمقياس الذرة. ما وصلكش لمثلث نواة الذرة إلا بالآية. عندما ترتقي إليه كده وتتصالح معاه وتبقى في خلوة، تعي ما تقول بقانون مثلث نواة الذرة ولا تنطق عن الآية، لأنك تعي ما تقول. ده مثلث. أنا من 7000 سنة خارج نطاق الديانات، بس أنا شايف الديانات في مشاكل، فأنا بقول لهم يا أهل الدين أنتوا مستعجلين، أنتوا لسه ما جاتوش، أنتوا بتعملوا بعض كده ليه؟ أمال فين الأطهار اللي هتبنوها وهتعبروها بالعلم، وفين الآلات وضع الديمومة، هتلاقي النور على طول بدون انقطاع وبلاش. أبقى أقول يا في التجارة يقيم اقتصاد إزاي وبلاش يا في التجارة. على اليوتيوب اللي يسمى سبحان من سخر لنا هذا من عملت ايدينا وامره عندما سالنا عشان يؤدينا للابداع. اي البدع خير ابداع، يا خير يا ضلاله، يا اهل السبت، يا اهل الديانات المثلث او الفراعنه. ما هو مش شايف حد بيقول لي ابن له صراحه، ما انتوا شايفين رب قال انتوا بقر. ما هم فعلا بقر، ما هو ده الذره اللي هتحيي البقره، ما هو ده الجزيء اللي هيحيي البقره. ما هو المثلث مرتاح. مولانا الشيخ عليه الخسف قارون، والقوه هامان، ورب مين انت فاهم معاك فلوس عدي الا انت توت وهتعيش في سلام. اصل انا معايا هامان، انا زوجيه مخ وعضلات، انت راس ماليه، هنتفق ولا اديك على قفاك. ما شفناش المثلث ده واحنا بنقرا كده المثلث القران العظيم. يعني انا توتي في الاهرامات من لان لقيت الديانات هدتني. انا والله شوف من اول ايه وهديت على القران من اول حرف اعوذ بالله من الشيطان، من اول الزوج في الايه اعوذ. اصلا لما اعرف ان انا الشيطان هيجوز اجري كده واقول يا رب الستر ورب الستر. ليه؟ لان هرجم بمقياس مثلث نواه الذره حجر من سجين، مخلفات هذه ال5 عناصر بعد تحليلها بعد 1000 عام يعرض منها النور من خلال الحرارة ويعود اللي بنسميه نووي، نحسبه نور وهو نار، حتى يعلمنا أين النور من خلال النار ونراها عين اليقين ونعملها بإيدينا وما وصلناش ليها. دي حوادث كونية عظيمة داخل مركب سيدنا نوح اتخرمت خرم عجيب قوي ملوش لحام إلا بالعلم.
لحموا العلم زون وحلزون. كل حلزونه وهم عملوا يأذون يأذون جدا في الناس من الأذن. اصل انا في السبعه في المثلث الفرعوني انا ماليش دعوه بالديانات، انا بقول المثلث اللي انا شايفه الان مسلمه يهوديه مسيحيه اخوه في الدين، وانا علشان زيهم اهو منهم اهو ببقى اولهم علشان هو ده النظام. ما ترضاش على نفسك، ما ترضى على غيرك، لان غيرك هو انت. لان عظم ذاته من خلال النواه ادى عنصر ادى شعبه معك اينما كنت اينما ذهبت. يبقى عرفنا ان المثلث رقم 1 هو الله، رقم 2 يعلمنا انه رحمن رحيم واحد بذاته، خالق لأول الأزواج بين السبعة المثانة خير أزواج، قبل ما تيجي مهيئة لك علشان تبقى جنتك بمقياس مثلث نواة الذرة. عرفنا قدسية المثلث رقم 1 و2 إن هو عنده الرحمن الرحيم هيوضعهم في أول الأزواج. يشوف نسبة التراحم البائس، التراحم اللي جامد أوي دلوقتي، وواقف على هذا السور البنيان ب 60 سنة والسنة. وجعلك بقى شعوب وقبائل بقى علشان إيه تتعرف على الله مش على عتيد. فلا بد من تقوى الله حتى نعلم خلوة مع الله يا مثلث. طيب أنا عرفت الثلاث درجات مثلك بالأبجدية. إذا ربط زي ذرة نار أنا عرفت المثلث. أدي الظل ذي ثلاث شعب اللي بيحمل السبعة المثاني: أبيض دخان السماء، أحمر شموس ومجرات، أسود ضرب. عرفت قدسية المثلث أدي ثلاثة. يبقى أنت ما جبتش واحد من عندك، أنت عرفت الواحد من خلال اللامرئي القائم على علم ويقين وإيمان. أولا تؤمن اداله 4 علشان هيدينا التورث. تتدبر بقى في مثلث الأربعة بعد ما عرفت إن 2 خلق أول الأزواج أهو، و3 ابنك بقى اللي هيجي تبدأ القارة مع مراعاة وضع الديمومة. يبقى هنا عرفنا إن رقم 4 الحفيد اللي هيجي للتورث، علشان يعرف إن ال3 في 4 ب 12 نواته في أنفسكم. يبقى رقم 4 عرفنا إن التورث عندما يمر ال4 فصول روحه وغدوه ادانا زوجين عشان نجتهد نجيب الميمنه والميسره، تهنا في الزوجين رايحين جايين مفيش هلال يردنا يمين وشمال يعمل لنا حركه وباور بقى نحج السبعه بقى المثلث ونتقي ربنا في السبعه بعد ما راينا الثمانيه. ما هي 7 وبنبتني بسبيل كده شكل 8 تختلط منه على طول. انت تراها مول كلها اصل دي غشاء السحاب والودك ودي في ده كله ذرات ما لهاش وجود. اول ما يبرق البصر ترى الحقيقه بالعين المجرده ولا مجرده. ترى الصوت بينهار يا تراب ما هو عشان هيتعمل منك مثلث تاني بنيان مرصوص. فأدى المثلث عرفناه. التورث عندما تعرف تبين الربط زي ذرة النار عناصر الذرة أي جزء يتلاحم، يبقى ده رقم 4 5 إلى أن تتكاثر. يبقى ده عرفنا 4 تورث الذات الذرة. في الآدمي ضرب المثلث لقى الزوجة طمنت قلبه، اطمن على ابنه، سيبه بقى مالكش دخل بيه. أنت تعلمه المثلث فقط وهو هيشوف شغل، بس اديله اللبنة الأولى. أما بعد وتقف انت وتتفرج. خير مدرسة المثلث الكوني العظيم الفراعين الأهرامات هلال الميتين ميزان السماء 3 نجوم كده تنزل تحت كل هرم تلاقي ميكروسكوب. الأربعة عرفناها التورث. طب هيورث إيه بقى؟
زوجته جت له. نوع الميراث ايه؟ الزرع، النبت. ايه؟ عدد الصالحين بقى، شوف بقى كام صالح، 7 مليار صالح مع مراعاة اللي سبقوا واللي جايين. احنا ما احناش في الزحف حاجه، ده احنا في راس المثلث لسه. وهي نقولهم تمام عشان يجوا يضحكوا علينا، ما احنا لسه مخلوقين الوقت اهو. بتنضف اهي يعني علشان تبدا جديد، المباني توسع عشان كده بدايه على الواحد والله يوسع. فهنا 4 رقم التورث الادمي في الادمي وفي الذري، يبقى رقم 4 التورث. طب هيورث ايه؟ الدائره المغلقه. ايه هي؟ زبد زوجين الرق اللي يشكل مستخلصات السبعة المثال، 7 سماوات 7 أراضي. الزوج يشكلها لك في النص، انت هتعيش عليه، تديك مواقف 3 في 4 ب 12 على طول. تضرب ال3 المثلث في ال4 عندما تجمع الفئة التايهة الملقبة في الدين كافرة في كل الديانات، ودي ديانة ذكرها كل الديانات يلعنها الله ويلعنها اللاعنون. ليه؟ لأنها لا تهتدي إلى أي شيء في المثلث. لبنة واحدة توصلهم على طول على طول، لأن أنبياءنا شكلوا لنا 3 لبنات مثلث بسيط سهلوا لنا اختراق الظرف بمقلاد عظيم يسمى المثلث، يبتلع كل ما سبق من مثلث وتأخر. وكل علم في أي وقت يشكل مثلث لا مرئي داخل هذا المثلث الكون العظيم. ده مقاييس لا يعلمها إلا أهل الليل، علماء الذرة وإخواننا العلماء وإخواننا الحكماء وإخواننا كلهم بخير ولا يكفي. معكم الله، لا تحزنوا يا أصحاب البأس، لكم التوبة، ومن صار عليه البأس فعليه العوض، كما علمنا الرسول: اذهبوا فأنتم الطلقاء وعلى حجة بيضاء في المثلث القائم على كلكم بعضكم لبعض ظهيرا. 3 ديانات يتكلموا باسم المثلث، وفئة ضالة اللي هو الملحدين حتى يتعلموا المثلث ويكون لهم مقلاد. يبقى الترابيزة يبقى عليها 4 علشان يؤدي لتورث الصلاح نبنيها ده. من غير المثلث ده ما تتبنى بقى ال4 ده، ما تتورثش. عشان نعرف ان هذا المثلث جاب الرابع كده، امين، عشان نعرف معنى ال4 فصول. ده ذره نقدر نظبط فيها، نوضع حركه الالات، حركه الديمومه تكيفها لنا في ما شاء الله في اسرع وقت. ولكن اهل اللب بيعوا ما اقول علشان في النسب وجزيئات وحركات. ده مثلث كوني مقلاد لكل الجامعات اللي تهيئ لك رئيس جمهوريه ابن 16 سنه تاخده من منازل، تلاقي امه جايباه قدامك كده تقول لك والله خد رئيس جمهوريه. لا، انتحل حطه على مثلث الرئاسه، كشف الكذب يبين لك كل حاجه. ناقص عنده حاجه نرجعه لابوه، علشان ابوه هيحاسب عليه بالنقصان ده. الله يبارك لك عشان انت فهمتني، عايز تدينا حقنا كامل غير منقوص زائد الواحد الزياده عشان نكتفي. الله يبارك لك ان الواحد ده هو اللي فيه السر، الجزء اللي فيه السر، و4 من الطير يعني التورث. عشان يرى رقم 4 ده يديك التورث انك انت من نفس الماده ومكون وصول مكون من هذا الشيء، وبتبنى زي ما هذا الشيء هيبنى قدامك من لحم الدم وانت منه اهو، بس تتميز بالزوجين دول. امنت امين. اصل الخلق مع الله سترى المثلث يسمى ما العين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب البشر. كان لنا هذا المقلاد تعريف رقم 1. جيت لقيت ربك الله دينك كذا، الديانات اهي ما شاء الله كلها نور. نبي كل الانبياء خير انبياء خير ما انجب. لكن نبحث بقى عن الضال بقى اللي ما شافش النور ده نوريه له. رقم 4 نعرف ليه 4 من الطير، وليه 4 حرم، وليه 4 فصول. لما بنضرب تكوين المثلث زوجين رق زي ذره النار في ال4 يدينا 12 اللي هي العام. وبتضرب المثلث في ال3 تمانيات، ال3 في 8 يديك ل 24 نواة هذه المنظومه اللي هتشكل قرآن كريم عن علم لا ينطق عن الهوى
علشان الهواء اللي بيطلع ده معدود عليه. مفيش وقت، ده 60 70 فوق ال70، وبعدين ده ايه فجأة، حتى ولو كنتم في بروج مشيدة 60 70 فوق ال70 أين المطار؟ تستنى بقى، تستنى بأمان واطمئنان ولا مكروب؟ تكرب ربك معاك ليه يا نفس؟ مالكش أي نفس إلا لنفسك. تنسى ربك وتشتري نفسك ليه؟ اشتري ربك يكون لك نور. هنا بمقياس مثلث نواة الذرة تراها من خلال سمان القلب إلى أن يغشى لك الظلمة. مثلث نواة الذرة لوقح الرياح اللي بتشكل لنا سماء وهن، كما ادانا ذرته في خلق العنكبوت عندما زرع لنا أول الأزواج حتى ولدنا المثلث، والثالث اللامرئي وهو الأول عشان يديك صفة التورث الأول والآخر. بس دورت في اللي فوق وما خدتش بالك في البطن عشان تستدل على رقم 4 تورث هذا المثلث. يبقى أنت شفت قد إيه عظيم وعظمك ربنا بمقياس مثلث نواة الذرة يعني، وكلها بعوضة. وشوف أنت بقى تبقى إيه مسكين. فهذا 4 التورث هيرث إيه 5 الدائرة المغلقة اللي هي الماء النار الهواء التراب الحديد. هيتكون منهم 5 مناسك زائد ال5 فروض عشان أهل الدين.